قول له بالخير والبركة يا على الخير وعلى البركه. ممنون ممنون. ان شاء الله يا ربي الموفقيه آمين، بيه. آمين. شايف كل يا هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم شنو؟ رجعنا لكم فيديوهاتنا من المانيا، واحنا اليوم شنو؟ اول فيديو نصوره سوا برجعتنا من المانيا، تجهيز القرطاسيه مال الاطفال. طبعا اجينا احنا متاخرين بسبب ما لحقنا، يعني رجعنا تعبانين وكانت عندنا مواعيد. فتعالوا ويانا وخلينا نشوف شلون التجهيز، لان دائما نحب انتم ويانا خطوة بخطوه. طبعا هاي الكبوسات تصير للي يسجلون جدد بالمدرسة، زين، يجهزوها، يعبون بطنها هدايا على حسب الضوء من الروضة لحد الصف الثالث اتصور، هسه اتاكد منهم عليه. واكو صفوف البقية هم يقدرون يسووها. هاي بداية السنة، اول يوم دوام يكون هيك. هاي هنا القرطاسية، هاي هنا الدفاتر، وهاي بقية القرطاسيات، يعني هاي الأشياء. طبعا هاي الأقلام هنا بالأنواع، هنا ما يصير يعني كل صف إلى قلم مخصص، إلى قلم مخصص يستخدمه. شوفوا هاي أنواع الأقلام اللي موجودة، هاي الأشياء. وهسه من اللي حنجهز حنشوفكم شو نجهز. طبعا احنا كل واحد عنده ورقة، يعني يجهز على حسب الورقة. هاي الأشياء هاي شوفوها، مثلا اكو اشياء اضافية واحد يعجبه ياخذهن. هاي الاشياء كلها يعني هي على حسب، قلت لكم كل من الورقة مالته. هسه احنا نحول بقسم ثاني، لانه هذني الاشياء شلون منزليهن، هذا المكان مؤقت، المكان الرسمي هناك اللي قدام نروح نتحرك له. احنا هسه علي جهزناه كامل، بس مصطفى الورقة مالته المدرسة خابرتني لانه كانت مريضه بنهاية المدرسة، فمو موزعيهم، باكر يوزعوهم ونجهز مصطفى باكر. شوفوا هذا القسم الرئيسي هو هنا مال القرطاسية، بس هناك شلون مسوي فرعي. يعني شوفوا الترتيب، هاي الديزاينات. طبعا شوفوا هسه هاي الاقلام اكثريتها يستخدموها الاطفال على مود شلون محببة باللزمه مالتها يكونون مسيطرين. ها من ابو عده دفاتر، كل شيء له قسمه. وارجع اقول لكم هو يعني كل من اللي مكتوب له بالورقة، يعني مو يجي بكيف، مو بكيف الواحد يشتري الاشياء اللي يريدها هو. هاي كلها انواع اقلام. هاي هنا قسم الجلادات. وهسه شنو نشوفوا ام علي شنو الترتيب الباقي. يعني هسه النوب هاي شنو؟ هاي القرطاسيه اللي لام علي، شنو هاي؟ هاي مخدة مال طريق مال السيارة. صح، شلون هيك. وينها؟ بديها هيك شوية حلو. يلا هسه بعد شنو نسوي؟ نروح نجيب جهاز باقي الملابس الرياضية. يلا طبعا شنو حبايب، احنا هنا شنو جيت جبتهم هنا باعوا تخلصون كل الماركات اللي تعتازها النساء، الاطفال، مشتريات ماركت كلها موجودة. هاي كلها موجودة بهذا المول. يابا هسه شنو احنا اجينا تكرمون محل صحلة دايتشمان، تكرمون اختصاص بس الاحذية. هسه اشوفكم الموديلات. شنو؟ هاي الجنط اللي فوق. جماعة السكتشر عمي. يابا شنو وعدنا احنا هسه مستمرين بالاشياء. هسه اجى دور تكرمون، خلصنا الاحذية القرطاسيه مثل ما قلت لكم مصطفى على باكر. بقت شنو هسه دور الملابس. طبعا هنا مثل ما قلت لكم خلصنا من دور الملابس. ما كملنا هم والله كلهن، باكر نكمل الباقيات. واجينا على اهم فقرة دائما ما نقدر نستغني عنها، اللي هي شنو؟ الاكشن. ندخل ونقول بسم الله. طبعا ها قلنا بسم الله، شنو هاي؟ احنا قلنا جينا نشوفهم. انا قلت لك ما اطب، انت ايش قلت لي؟ يلا. قلت لي شوف هي طب مو مال بعد. الشغله. طبعا هو الاكشن يجذب الواحد بحيث ترضى ما ترضى انت تشتري. هاي شنو؟ هاي حتى اسوي لك ديكور. هاي حبيبي. تفاحة ادم. لا، اكو هيك موديل، يا هو احلى، هيك احلى لو هاي هيك؟ هاي هم يجاوبوك وراح اشتريها. لا حبيبي، اشتري هسه، باكر باخذ هاي احلى، مو انا بدي بلوجن. طبعا انا اللي هنا انا قررت اقطع علاقتي بيك، رح اروح بخانات انا احبها وانت روحي بالخانات اللي تحبيها. والله هاي بعد كيف. bye bye. وهم انا باع الشموع اهم شيء مثل ما قلت لكم. طبعا مثل ما تعرفون هي تحب ذاك القسم من الشموع الهاي، وانا احب قسم السيارات. طبعا هذا قسمي الثاني اللي هو مال ديكورات واضاءات، همين انا كلش احبه. هذا قسم الالعاب. وين ميمي؟ ميمي باوعي، قلت لها الصباح اشتري لها، ما قبلت. يا بس شنو اليوم؟ يوم الثاني. باحة مثل ما شفتوا ما قدرنا نشتري اغراض مصطفى، المستلزمات مالته. اليوم دزونا الورقة واشتريناهن. شوفوا عن هاي جنطته، اخذت لي اياه، جبت له مغطاطة، هاي شلون شو يسموها؟ اوتوماتيك يقولوا لي، اوتوماتيك، اوتوماتيكية هي يعني. هسه اشوف لكم اياها، اشرح لكم عليها. وهاي مال التلوين، اكيد لازم تكون موجودة. وهاي هم يخبط بيها الالوان. وهذا كيس مال جنطة على مود المطر، يلبس الجنطة هيك بيه على مود المطر. هذا المقص مالته، الوان، فرش الالوان، العفو، فرش الالوان. وهذا هم الصمغ مالته، اكيد التلوين والاقلام الرصاص، لازم كلهن على الارقام. هاي جبتها من العراق مثل ما شفتوها. وهذني همين اشتريت هي اليوم مال تحديد الكلمات. هاي مسطرة وهاي محفظة، طبعا اكو بسطة هم محفظات وذني، هسه هم اشوف لكم اياهن. وهاي مال اللي يغسل بيها الفرش مال التلوين هسه. وهذني اجبار يكون الموجودات على الالوان، حسب الالوان اللي هم طالبيها راح اخليه. فتعال هسه راح اشوفكم شغله. اول شيء ايش راح اسوي قبل لا افتح الجنطه؟ تفتح الجنطه حتى تروح؟ تمام، خلي يفتح الجنطه على مود يروح، يريد ينام، لان اللي ما قبل انا افتح الجنطه الا هو. هاي بارتي. صح، عافية. بسم الله. وين؟ وين؟ الله يوفقك ويوفق كل الجهال ان شاء الله. هاي احنا عندنا بكشن، شو ما يقولوها بعماني، مالك قلبي. شو اسمها بالالماني؟ بكشن. مبشن، عافية. وهاي مال يافا. Sport، هاي مال Sport وياها جنطة. وهاي اللي راح احط بيها مبشن، هي محفظة احنا نقول بالعربي، راح نخلي بيها الاقلام والهذني كليتين. وهاي الجنطة. يلا ماما روح نام، نكمل احنا انا وياهم. يا شنو هسه؟ صباح الخير، جيتكم اليوم من الصبح. باحة ما قدرت اكمل تصوير لان كلش تعبت ونمنا، يعني خلصنا، لا بس دليفة ابو علي نمنا والله. شوفوا هاي اليوم اول يوم دوام، تجهيزات الاكل مالتهم، شنو رايكم بيها؟ تعال اشوفكم الجنطة شلون سويتها. وهاي الجنطة سويتها هي البارحة، مثل ما شفتوا مالت الجنطة مال الرياضة. هاي الثانية حطيت بوسطها غراضة. اشوفكم ايش سويت له البارحة. ايش سويت؟ طبعت اسمه على كل الأقلام، شوفوا، لأن هنا هي لازم نكتب عليها الأسامي حتى لا يتاهوا ويا مال أصدقائهم. حتى على الجنطة كتبت الاسم والعنوان والرقم، خاف تضيع أو شي. على ذن الملفات. هاي مال الصبغ همين كتبنا عليهن. هاي كلها الجنطة. يلا ادعوا لي الله يوفقهم ان شاء الله، يوفق كل الجهال بهذا العام الدراسي الجديد يا ربي. ها حتى على الكلينس، خلي اشوفكم حتى على الكلينس اسمه هيك للأمان، على مود لا يتايهن ويا مال أصدقائه. يلا الله يوفقهم يا ربي، وإن شاء الله الموفقية لجميع الطلاب. بس احنا وين؟ يم ابو يوسف. احب اقول لكم شغله ثانيه، اللي يجي يم ابو يوسف بعد مو بس يتغدى ويتعشى، لا، يقدر يشرب نراجيل وعصاير هنا. فتح محله الثاني. قول له بالخير والبركه يا مع الخير وعلى البركه. ممنون ممنون. ان شاء الله يا ربي الموفقيه بي، شايف كل الخير عليه. العالم. خادم ربك، خادم وين ربك. وين العصاير؟ ياكلون ويجون. بدي اقول بعد مو بس تتغدون وتتعشون. لا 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 لا. ها نراقل ماكو؟ لا لا لا. نراقل ماكو يابا، بس عصاير، بس عصاير وش اسمه. باكر ان شاء الله. ان شاء الله باكر الافتتاحيه مالته. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، هاي اني مع القعده والهاي غير شكل. يلا ادعوا له بالموفقيه، الله يوفقه ان شاء الله يا ربي. بس الديكور يجنن. ممنون والله. ولا غلطه والله، عاشت ايدك والله العظيم. شوفوا اكيد ام يوسف بالمباخر والها ضاع النكهات. شو تريدون موجود، بعد مو بس تتغدون وتتعشون يابا، تتحلون وتتعصرون. العصاير والكابتشينو. هاي ابداع ابداع والله ابداع. يعني هسه بعد كيك همينه، كيك همينه. كيك همين. ايه بالخير بالخير، عندي الكيك عليها. بالخير والبركه، بالخير بالخير والله. الله يجزيك.